مانشستر سيتي شدات لك العين، تهدات عليها. انا ما كاينش اللي سالا معايا وخلاني كنتامل بزاف في هذه القضيه. التصريح اللي كان قال سفيان الرحيل. اي مباراه، اي منافس، والله ناكله اكل يا اخي. قلت له التصريح اللي بقى فيه: والله يا اخي جبنا اي فريق ناكلوه اكل. ايوا انت هو اي فريق، جيفونتي شداتكم سلخاتكم، عاوتاني السيتي شداتكم سلخاتكم. انا غادي تقول لي فهمت، كتقول لي فريق العين ضعيف. السيتي يا صاحبي، راه السيتي غوارديولا وجيفونتيس، فريق العين راه عين فريق. لا لا، حتى العين فريق كبير، ولكن الثقة بالنفس بزاف الصراحة ما خصهاش تكون. normalement خص يخدم على راسو ويكون تيامن باللي كاينه فرقه ماشي عكس. وبالمناسبة انا غادي نهضر على الوداد العالمي. شوف الوداد العالمي ماشي الوداد البيضاوي، فريق عالمي. شوف كيفاش واجه الوداد السيتي، بالرغم من الضعف ديال الوداد الا انه لعب مزيان ضد السيتي، لعب لا tactique لا من كلشي، لعب مزيان، وحتى النتيجة كانت صغيره، خرجوا بواحد النتيجة ديال 2-0. وفي نفس الشيء مع جيفونتيس، عرفتي الوداد لعبوا بواحد الشكل ما يمكنش اصاحبي، ما عرفتش علاش خسروا وداك البيوت الاولين علاش تماركاو، ولكن على الاقل كيشرفك وكيخليك تفرح ولو الخساره. كتبقى تقول مع راسك كاينه امكانيات مختلفة، وحدين ضاربين في السقف، الوداد مازال ناقصه بزاف ديال الحوايج، ومع ذلك لعبوا تبارك الله عليكم. سفيان الرحيمي جمع راسك اصاحبي، بركة من العياقه، تقال ناكلوا اي اكل، تتعيق على داك الخليجيين اصاحبي. شو اصاحبي الوداد كيلعب مزيان. وهذا الراي ديالي الاخوان، وما يتقلق من حتى شي واحد، وتهلاو.